كابتن قفشه، انت بتقفش. انا مش عايز اكرهك في حياتك يعني، بس والله العظيم انت بقيت طريقه لعبك بتفكرني بدونجا. انما انت بتلعبش خماسي في الشارع. اعمل الفكه وارتاح. فانت لو الضغوطات تعبتك ممكن تروح تلعب في حته مرتاحه، تروح تلعب في الساحل الشمالي، خدها مرقصك تعال. بس رقم 6 كلاسيكي، من النوع الكلاسيكي، بتحس انه عامل زي برج المراقبه. المشكله ان احنا مش عارفين نتكلم. عادي، انت ما اشتريتش الاهلي، اصرارك قل وبقيت خايف واتهزيت عشان ضربة جزاء. محمد علي بيه باشا الكبير بن رمضان، انت هتشوف معانا ايام زي الفل. احنا لازم نروح نعمل ثوره، نعمل وقفه اعتصام قدام النادي الاهلي. هو كواليتي عادي بس انتاج مش عادي. لازم يمسك السكاوتنج بتاع مصر كلها لوحده، حاجه نضيفه. تسلم فلسطين كلها يا اخي واللي منها، والليكوا زي الفل. مساء الخير. كاس العالم خلص وكانت فرصه لطيفه، اتفرجنا على شويه كره نظيفه بالنسبه للاهلي يعني. كان في شوية ملاحظات، كان في شوية مشاكل فنية، كان في استعداد مش أحسن حاجة، كان ممكن نعمل أحسن من كده. تجربة وإحنا استفدنا منها كتير، وحتى شفنا اللعيبة بتاعتنا في مستوى أعلى من اللي إحنا بنلعب فيه، ونقدر نقيم تقييم موضوعي وبدون يعني إيه أفورة في الحكاية. رسالة كده لكذا لعيب، سواء لعيبة إحنا متوسمين فيها خير ولعيبة جامدة، وعندنا لعيبة محتاجة إيه، كلمتين في ودنهم كده. كابتن قفشه، انت بتقفش. يعني انت لما حد بينتقدك من اللعيبه اللي بتزعل وبتقفش عليه، شايف نفسك احسن لعيب نص ملعب في مصر، وشايف نفسك دايما مظلوم. فهل ده مستوى احسن لعيب نص ملعب في مصر؟ هل ده مستوى لعيب رقم 10 بتاع الاهلي بقاله 6 7 سنين؟ هل انت راضي عن نفسك؟ يعني هل انت شايف ان انت عملت اللي عليك؟ هل انت شايف ان طريقة لعبك مناسبة؟ هل انت شايف ان في لعيب رقم 10 بيموت الريتم؟ المفروض اللعيب رقم 10 ده بيحافظ على الريتم، انت بتموت الريتم. اللعيب رقم 10 ده لازم يكون واثق من نفسه. انت مهزوز جدا ودايما بتطلب الكوره، ولما تجيلك الكوره مش عارف تعمل بيها ايه. انت محتاج تقف مع نفسك، بالذات بقى اللي فات حاجه واللي جاي حاجه تانية خالص. الاهلي في نص الملعب عنده جبابره، مش هتلاقي نفسك. فلا اما تفوق، لا اما مش عايز اقول لك حاجه تانية، لان انت من بعد الجون القاضيه انت ليك مكانه خاصه عندنا. طريقه لعبك بقت صعبه جدا، فارجو ان انت تركز شويه. مش هينفع تركز او انت حاسس ان انت ده اخرك، او انت شايف نفسك كويس، فانت مش كويس. ده مش مستوى لعيب نص ملعب رقم 10 بتاع الاهلي ابدا. انت بقيت شكل دونجا بتاع الزمالك. انا مش عايز اكرهك في حياتك يعني، بس والله العظيم انت بقيت طريقة لعبك بتفكرني بدونجا بتاع الزمالك. تاني واحد كابتن سحس، حسين الشحات. يا كابتن حسين، انت تعبت من الضغوط، امشي. انما انت بتلعبش خماسي في الشارع، انت بتلعب في الاهلي. انت بنفسك ناس في مركزك جامده جدا، انت مش هتلاقي نفسك، مش هتشمها. انت كورتك بقت بطيئه جدا، بتأفور، وكمان لياقتك مش مساعداك. انت تحس انت بتخش في الحيطه، بتاخد 50 قرار في اللعبه، رتمك بطيء. انت من احرف الونجات اللي في مصر، انت شلت الاهلي في اوقات كتير. انت لعيب جامد، بس كنت طول عمري شايف ان هو لعيب مظلوم، لعيب من الونجات الجامده جدا، من الناس اللي لها بصمه مع الاهلي في طول سنين لعبه. ولكن هو السنه دي انتهت نهايه بكاس العالم دي، قدم موسم من ساعه ما جدد. يعني هو تحس ان هو عمل الفكه وارتاح. لا يا كابتن حسين، ده مش ممكن. انت وحش جدا. انت بتلعبش كوره، كل كوره تجيلك عايز ترقص واحد والتاني والتالت، لا بترقص ولا بتعدي ولا بتعمل حاجه. انت مش هتلعب. طاهر لا يقارن بك كامكانيات، بس انت لا تقارن بك كانتاج حاليا. يعني انت في المركز الوينج اليمين هتبقى رقم 3 و4. احمد عبد الله اللاعب الناشئ، او محمد عبد الله، عطاه اعلى منك. لو خد فرصه هيدي اكتر، اي جناح هيدي اكتر. فانت لو الضغوطات تعبتك ممكن تروح تلعب في حته مرتاحه، تروح تلعب في الساحل الشمالي.
انما مش هتلعب في الاهلي كده، وهتضيع اللي انت عملته، لان انت عارف ان جمهور الاهلي صعب. وغيرها هتضيع، مش هتعرف تضيع لان انت مش هتلعب. مش هتلعب خلاص، مش هتشمها بالمنظر ده. فلا اما تركز وتخش في الفرقه، لا اما تشوف مكان تاني ترتاح فيه. كابتن محمد هاني، يا كابتن هاني انت معانا؟ ما تزعلش يا كابتن هاني، بس انت من ساعه ما لعبت لحد النهارده ما اتطورتش بجنيه. مش ممكن انت بتترقص بالتليفون، تاخدها مرقصك تعالى. عرضياتك سيئه، باستثناء العرضيه بتاعت وسام ابو علي. اول مره تعمل عرضيه عدله من زمان قوي، انا ما افتكرلكش اوفر عدل. ما بتعرفش تضغط، بتتحلق، بتترقص بالتليفون، ما بتتطورش. مش ممكن ده مستوى باك رايت الاهلي والمنتخب. لا لا لا، ايه يا عم؟ وماتشات تعملها حلوه قوي، وماتشات تعملها وحش قوي قوي، وشوط حلو وشوط وحش، وزعلان دايما في ايه يا كابتن هاني؟ العب كوره يا كابتن هاني. وانت لعيب كوره، وبعدين لما احنا بنتفرج عليك نحس انت عندك امكانيات لعيب كويس، يعني مش لعيب اي كلام يعني. ومفيش حد بيعرف يلعب عليك. ما انا مش فاهمك يا كابتن هاني، انا مش فاهمك. هل انت كويس ولا وحش؟ مش ممكن ابدا اي حد بيعدي منك، اي حد بيلمك ويشوط، اي حد. كل الفرق اللي بتتفرج على الاهلي بتشوفك تيجي تصطادك. لا، لازم تقف مع نفسك تشوف ايه الدنيا. تشوف انا بلعب لان مفيش غيري، ولا انا فعلا استاهل العب في الاهلي. انا ممكن اتطور ولا انا ده اخري؟ انت ما بتتطورش نهائي من ساعه ما طلعت لحد النهارده، تقريبا من اقدم اللعيبه في الاهلي، ومن اكتر اللعيبه استمراريه في الاهلي. انت اساسي بقالك 10 سنين في الاهلي. مفيش خالص. ايه يا كابتن في ايه مالك؟ انت لاعب فوق ال 300 ماتش، جبت كام جول، عملت كام اوفر، انتاجك ايه؟ شوف ارقام احمد فتحي، مش هقول لك شوف ارقام علي معلول، شوف ارقام الباكات اليمين عملت ايه قبليك، وانت عملت ايه، وقيم نفسك. لو ما انتش قادر قول لهم يا جماعه انا مش قادر، ده اخري، والناس مش مستحمله. جراديشار، آه، جراديشار مش لعيب فيرود. جراديشار انا بحس ان هو لا صانع العاب لا شادو سترايكر، انما هو مش فيرود. كرة جراديشار مش كرة فيرود. تأثير جراديشار مش تأثير فيرود. الماتش الأخير بتاع جراديشار هو مضيع مثلا 3 أجوان انفرادات، بس هو صانع مثلا 5 فرص. هو لعيب كرة جامد، كرة على الأرض، بس هو بيحتاج يقف على الكورة. هو بيبص على الملعب كويس وبيبص على زمايله كويس، بس هو مش فيرود. هو ممكن يلعبها يأدي فيها زي كهربا كده، بس هو حتى إنتاج كهربا مش عارف يجيبه. ده رأيي أنا يعني. ده اللي أنا شفته من جراديشار. إنما هو كفيرود هو مش فيرود. طبعا مش هعرف اقول له اي حاجه لانه راجل سلوفيني يعني. فهو مش هيفهم ولا كلمه. بس انا ده انا شايفه كده، انا شايفه مش راجل فيرود. لو حد عنده راي تاني يعرفني. كابتن مروان عطيه، كابتن على مروان عطيه احسن رقم 6 في مصر، تمام؟ لا ينافسه احد. بس رقم 6 كلاسيكي، من النوع الكلاسيكي، وده مش هينفع يا كابتن مروان. لان كابتن مروان ما جابش في حياته جون مع الاهلي، جاب جونين ضربتين جزاء، وهم خلوه يشوطها عشان يجيب اجوان. عيب يا كابتن مروان، انت بتعمل كل حاجه بس انتاجك على الجون زيرو كبير. احيانا بتشوط بس عمرها ما جد. يبقى انا لازم اتطور. ليه؟ لان انا بلعب في مركزي ده الوقت جبابره على الدوله. بس يا كابتن مروان لازم تركز شويه في اللي انت تلعب على الجون، لان الكره بتاعت كاتوزو ديت انتهت. الكره بتاعت ان انا اقطع وباصي دي خلصت، انتهت خلاص، ما عادش موجوده. اللعيب ال6 الكلاسيكي اللي بيقطع ويباصي ده خلص، ما عادش موجود في الدنيا. شفت بوسكيتس؟ اتفرج عليه. فانت لازم تطور من نفسك كتير، مع اعترافنا ان انت راجل 6 مالكش وصف، مالكش منافس كراجل لعيب 6. بس 6 بس، مفيش 6 وربع ولا 6 و10، هي 6. كابتن اشرف داري، انا بحس ان كابتن اشرف هو مساك كويس، بس كويس مش كويس وحته، هو كويس بس. زائد ان هو من نوع المساكين اللي لازم يبقى جنبه مساك جامد قوي عشان يظهر. يعني لو جنبه محمد عبد المنعم
هيظهر جامد. هو زي ياسر ابراهيم بالظبط. هو نسخه مغربي من ياسر ابراهيم بس على طويل شويه. بس بتحس انه عامل زي برج المراقبه. وبعدين برجله واسع بس بطيء. هو قوي وضربات الراس بتاعه ممتازه بس قراراته كمان بطيئه. هو مساك كويس مش كويس وشرطه. فهو مستحيل يشيل دفاع لوحده. انا كنت متخيله اقوى من كده. زائد ان اصاباته كتير. تحس برضه انه من النوع اللي يجي مع الماتشات الكتير قوي، لازم يلعب كتير قوي عشان يخش في الفورم. لان كورته على قدها خالص. فهو الاهلي محتاج مدافع. سواء جنبه ولا بتاع، هو يمشي ويجي مدافع مش عارف. بس اعتقد ان ده مش مستوى المدافع الاجنبي اللي يجي اجنبي. يعني ممكن تجيبه مصري. يعني بشوف ان الجزار ده احسن منه. هو نفس البروفايل بتاع الجزار، مفيش كوره بس في خناقه. الجزار اللي هو لعيب غزل المحله. فانا رايي ان انا اجيب واحد مصري وامشيه واجيب وافضي مكان الاجنبي. بس طبعا انت جايبه فلوس كتير. فهو كان كتير عليه الفلوس اللي جت فيه لحد دلوقتي. ممكن بعد كده يظهر ان هو امكانياته اعلى. هو مدافع دولي وجاب ولعب كاس عالم ولسه صغير في السن. السي في بتاعه مش مناسب للي احنا شفناه خالص. في واحد بقى تاني، المشكله ان احنا مش عارفين نتكلم. كابتن الشناوي. فيا شنو. لقد اوشك رصيدك على النفاس. اي كره جايلك على يدك الشمال جون. الشمال ايه؟ نظرك ضعف يا كابتن. بطيئه سريعه جنبك بعيد كلها جون. قراراتك متاخره قوي. تتفرج على الكوره زينا احنا قاعدين قدام التلفزيون نتفرج وانت قاعد تتفرج تحت الثلاث خشبات. واحسن يا شباب ويلا يا شباب. ايه يا كابتن؟ احنا مش عارفين نتكلم. بس انت رصيدك اوشك على النفاس. ده احنا استلفنا عشان نشحن لك رصيد. ما ينفعش كده يا كابتن. شيل وركز معانا شويه. انت مقعد شوبير حرام. ده هنتحاسب بسببك. يعني قعدوا لك شوبير ازاي يعني؟ بمستواك ده انت لعبت اول ماتش في البطوله ماشي. لو كرة بتجيلك على اليمين بتبقى زي الفل. جت على الشمال كلها جوان. ايه بقى؟ ايه مشكلتك في الناحيه الشمال؟ كله بيكسر ويدالك على شمالك. ايه بقى؟ ايه مشكلتك؟ صارحنا بس. كفايه اخطائك كتير. انت بقيت جون عادي اقل من العادي. انت بتضيع رصيد سنين. ركز معانا يا كابتن. انت خلاف انت ما بتعرفش تلعب برجلك خالص. وماشي احنا متقبلين الوضع. بس ما تتفزلكش كمان بقى. يعني انت بتعرفش تلعب برجلك ومصر تلعب برجلك. لا، ما هي مش عافيه ايه. ده لحد بيعرف يلعب برجله. انما لا رجل ولا ايد. لا لا. ايه يا كابتن؟ ده انت جون الاهلي. انت جون الاهلي والمنتخب. انت ضايع. انت مش شايف. ومش دلوقتي، انت بقالك فتره كده. انت قاعد شوبير حرام. لا تركز معانا لا تقعد عادي. انت ما اشتريتش الاهلي. يعني مش عشان الشناوي هتقعد لحد ما تزهق او تقول لهم انا خلاص ما عادش لاعب. لا، انت مش عايز تفوق اقعد وشوبير يلعب. حرام علينا احنا. شوبير ما عادش صغير. ده الراجل 25 سنه. هيلعب امتى بقى؟ وجون لما بيلعب لا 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 لا، فرق جامد في المستوى. فانا مش عارف ليه يعني. شاري تحت التلات خشبات من الاهلي. شاريهم بدافع لهم فلوس عشان تقف حشوا فينا اللي انا. لا يا كابتن. ما ينفعش. ده مش مستوى جون الاهلي ابدا. ولا ده مستوى الشناوي من سنتين ثلاثه. كابتن تريزيجيه. كلنا عارفين امكانياتك ولاعب دولي ولاعب ليك تاريخ ولاعب لعبت في الدوري الانجليزي والدوري التركي والدوري البلجيكي والدوري القطري ولفيت كل القارات. ولعبت في انديه كبيره وانديه صغيره ولعبت في الاهلي ولعبت في استون فيلا. عملت كل حاجه في الكوره. بس لحد دلوقتي مش ممكن لاعب في خبرتك يضيع ضربه جزاء يتوه بعدها ماتشين. احنا عارفين امكانياتك وعارفين انت مين وعارفين تريزيجيه ده ايه. بس انت الشوط الاول في انتر ميامي لحد ضربه الجزاء حاجه، ومن بعد ضربه الجزاء حاجه تانية خالص. ثقتك اتهزت واصرارك قل وبقيت خايف واتهزيت عشان ضربه جزاء. ده انت لعيب كبير. احنا منتظرين منك كتير قوي. وانت لعيب امكانياتك كبيره قوي. ومفيش جناح في مصر ينفع يتقارن بيك اصلا. بس مش ممكن لعيب في سنك وفي اسمك يتهز بالسهوله دي. انت عمرنا ما شفنا لك مشكله ولا سمعنا عنك حاجه. ولا شفنا منك غير كل اجتهاد وكل خير. انما انت ما قدمتش اللي احنا مستنيينه منك. اشرف بن شرقي لما كان بينزل 10 دقايق وربع ساعه لا كان بيبان فرق. بس ده مش معناه ان انت حد يلعب عليك في مصر. وده مش مستواك. احنا عارفينك.
عارفينك في المنتخب، وانت تاثيرك في المنتخب في الفتره الاخيره اكتر من محمد صلاح. فهل ده معقول ده مستوى تريزيجيه؟ لا طبعا، احنا كلنا عارفين مستوى تريزيجيه، وشفناه في الشوط الاول في ماتش انتر ميامي لحد ضربه الجزاء. وما ينفعش عيب لما انا اقول لك خلي عندك ثقه في نفسك، لان انت لعيب كبير. يعني مش اي حد يوجهك، انت اللي توجه. انت كابتن، تاني كابتن للاهلي دلوقتي. انت اللي الاهلي اللي هتشيل الاهلي على كتفك السنين القريبه الجايه دي. عيب لما حد يقول لك كده يعني. عيب لما حد اصلا يتكلم عليه. التصرف اللي انت عملته في ضربه الجزاء ماشي، هنقول ده حماس واول ماتش تلعبه، واحنا عارفين التصرف ده المفروض ما يعملوش لعيب ناشئ، مش بيعمله تريزيجيه، بس غلط والغلط وارد عادي، يكمل ايه اللي حصل يعني. بس احنا مستنيين منه كتير وعندنا ثقه فيه، وكلنا عارفين تريزيجيه ده ايه وعارفين امكانياته عامله ازاي. المجموعه بقى يعني حلويات الاهلي: بن رمضان، محمد علي بيه باشا الكبير بن رمضان. انت جاي من الدوري المجري، انت لعيب عالي، انت لعيب فلتة، انت لعيب جامد. انت تقعد تتكلم عليه لحد امتى؟ ده مش هتخلص كلام. انت اللي جابك الاهلي المفروض الكاف ياخد مكافأة، ياخد جزء من عقدك كل سنة. انت الفوز اللي دفعت فيك ده حلال، ومش مبالغة، ومش عشان 3 ماتشات، انت باين فارق. حاجة تانية، كواليتي تاني، دفاع شغال، تكمله هجوميه شغال، لعب على الجون شغال، سروهات شغال، قطع ايه ده يا عم؟ انت ازاي كنت بتلعب في الدوري المجري؟ انت تروح الدوري الانجليزي، حرام تلعب في الدوري المصري اصلا. حاجه فاخره. تونس ده بتجيبش الا الجواهر. تونس ده ما بتطلعش اي حاجه. تونس دي بتحب الاهلي والاهلي بيحب تونس. حاجه تونس حاجه نظيفه. علي معلول، محمد علي بن رمضان، حاجات كده يعني، حاجات فاخره. مساء الفل يا كابتن بن رمضان، نورتنا. احنا حبيناك من اول ما شفناك. انت هتشوف معانا ايام زي الفل صدقني. الجمهور اهي ده يعمل منك حكايه لو ربنا يسهل. لو عنده استمراريه وثبات مستوى، لا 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 لا. لا كارتي ولا بلاتي توريه ولا اي حد، بعيد قوي. ديانج، كابتن ديانج، ازاي يقعد لحد احتياطي؟ انا هعذر المدرب ان هو لسه ما عرفش اللعيبه، بس كابتن ديانج ده لو طلع اعاره تاني احنا لازم نروح نعمل ثوره، نعمل وقفه اعتصام قدام النادي الاهلي. اي حد يمشي وده يقعد. ده هو قد 5 في نص الملعب لوحده. باور، لياقة، رشاقة، مرونة، كل حاجة في موجودة. عنده حتة لو عنده يروح بقى، ما يلعبش معانا، يروح ريال مدريد بقى، اللي هي الفينش، الحتة الأخيرة. إنما غير كده مفيش لاعب في مصر يقعده. تقييمي للمدرب على أساس ديانج، المدرب اللي قعد ديانج ما عندوش فكرة. ده راجل يشيل فرقة، يشيل وسط ملعب فرقة، يدافع لوحده في كل حتة. فما ينفعش يمشي مهما جاله عروض ومهما جاله فلوس، ما ينفعش. ديانج من اصول النادي، اي حد يمشي هو يقعد، مش كل يوم هنلاقي واحد زيه. فيعني ارجو ان ما حدش يكلمنا تاني في عرض ديانج ولا في بيع لديانج ولا الكلام الفاضي ده. ما هم اداره الاهلي ولجنه الكره في الاهلي بتشوف زينا، الخطيب وحسام غالي والناس دي اكيد بقى بيفهموا كوره احسن مننا، فشايفين هل ده يمشي. ده لو ده يتحاكم اللي يمشيه، ده اللي مشاه قبل كده يتحاكم اصلا. ده الكولر ده منه لله، حسبي الله ونعم الوكيل. بن شرقي، انت لعيب كبير ولعيب جامد، بس انت ما بتلعبش في الزمالك يا بن شرقي. يعني مع طريقه الاهلي مش زي الزمالك. الاهلي ما فيهوش نجوم. مشكله بن شرقي ان هو حاسس بنفسه قوي، وعنده حته انانيه. بس هو طبعا ما فيش شك في حته تانية كمهاره وككوره، ما فيش يعني، لا يضاهيه لعيب في مصر اصلا ولا داخل القاره. احرف لعيب كوره داخل القاره في نظر انا، احرف. خد بالك من الكلام، بن شرقي. بس يا كابتن بن شرقي، الاهلي مجموعه، احنا بنلعب لعبه جماعيه. انت لعيب كلنا بنحب نشوفك في الملعب، ولعيب عندك وفي حاجه وبتجتهد. على فكره بن شرقي بيحاول يدافع وبيحاول يطور من نفسه وبتاع، وبيحاول يجتهد عشان يحافظ على مكانه. وكان احسن من تريزيجيه في الماتشين الاخرى طبعا، لما نزل كان احسن. وصنع جون محمد علي بن رمضان الارتو ده، يا ابن اللعيبه. تحس ان هو مش قادر يخش في التيم لحد دلوقتي. خش معانا يا كابتن بن شرقي، تخش معانا في الحكايه. انت لعيب جامد واحنا لسه مستنيين منك كتير.
وان شاء الله هتدخل وهتبقى زي الفل وهتمشي وهتدور وهتجيب اللي انت عايزه وهتعمل اللي انت عايزه وهترقص وهتشوط وهتخش وهتلم. هتعمل كل حاجه. بس خش معانا في الفرقه. ما تلعبش انك نجم لان مفيش نجم في الاهلي. العب ان انت في فرقه وانت تعمل كل حاجه. امام عاشور. كل ده كوم وانت كوم تاني. معلش اتصبت في اول 10 دقايق في البطوله، مفيش اي مشاكل. قدامك شهرين تستعد براحتك، ان شاء الله تلحق معانا بدايه الموسم وانت احسن لعيب في مصر بمسافه عن اي حد. يعني انت كنت شايل الفرقه. الموسم الجاي مش محتاج تشيل حاجه، انت تشيل نفسك بس. اصابه في وقت صعب احنا عارفين، والاهلي اتاثر بقى كتير وانت اتاثرت بقى طبعا. بس ان شاء الله اللي جاي احسن. انت نجم الاهلي، احسن لعيب في الأهلي. انت شلت الاهلي السنه اللي فاتت واحنا واثقين فيك وعارفين انت عندك كتير قوي. زيزو. انت لعيب جامد. كابتن زيزو ده لعيب اهلي شكل الاهلي. هو في الزمالك كنت بقول عليه كده، ده لعيب شكل الاهلي. روح وجري واصرار وكل حاجه. هو كواليتي عادي بس انتاج مش عادي. راجل بيشتغل على نفسه، راجل بيلعب بكل حواسه. انا ما كنتش متوقع ان هو هيخش في الفرقه بسرعه كده. الماتش بتاع بورتو ده بعد وسام ابو علي، زيزو نجم الماتش عمل كل حاجه. باور وسرعه وقوه واوفرات ولعب على الجون ومسانده هجوميه ومسانده في كل حاجه. انت لعيب جامد يا ابني. اللي يقول عليك درجن درجن ده ما بيفهمش حاجه، ما بيفهمش في الكوره. وانا الحمد لله عمري ما قلت عليه بالون، انا طول عمري بقول عليه لعيب كويس. وما كنتش متوقع كمان انه هيخش في التيم كده، وكنت متوقع انه ممكن ما ينجحش في الاهلي. بس انا بعد ما شفته في الاهلي تاكدت انه ما هينجح في الاهلي. هو شخصيه بيشتغل على نفسه واضح جدا. ده مش ممكن يكون لاعب بقاله 3 شهور بيتمرن في الجيم، استحاله. ده دخل في التيم وبيلعب كانه اول مره تشوف في حياته، ومش هيتاثر بقى حاجه. هو طبيعه شخصيته اصلا زي عبد الله السعيد كده، لاعب محترف يعني. الواحد بقى انا سايبه للاخر بقى، وسام بيه ابو علي الفدائي حنظله. اجمد فرويد دخل مصر في اخر 20 سنه. فرويد عنده كل حاجه ممكن تبقى موجوده في الفرويد. الربع فرصه جول، بيضيع عادي، بيجري ماتشات مش موفق عادي. بس هو فرويد. جاله 15 مليون 20 مليون 10 مليون، ما ينفعش يمشي. مش هتعرف تجيب زيه ولا ربع ولا نص. واحنا بقالنا 4 سنين بندور على ربع فرويد، ما صدقنا جالنا 3 4 فراوده في فرويد. فده كنز. شفت ديانج كده في 2 كده ما ينفعش تمشي، مش هتعرف تعوضه. تمشيه عشان تقبض مثلا 10 15 مليون دولار، هتصرفهم 20 مليون دولار في 10 في 5 سنين على الفراوده اللي انت هتجيبهم عشان تعوضه. فده لازم يتحافظ عليه. و24 25 سنه راجل، قدامه مستقبل وقدامه سنين. ما ينفعش يمشي من الاهلي. ما حدش يقول لي ده جاله عرض مش عارف منين في الدوري الايه بكام، ملناش فيه، ملناش دعوه. ويسلم العين اللي شافته والله. جبته ازاي ده يا ابني؟ شفت فيه ايه؟ ده كان بيلعب في الدوري السويدي وفرق تعبانه. انا مش عارف مين اللي جابه ده. لازم يمسك السكاوتنج بتاع مصر كلها لوحده. لوحده، ما يمسكش واحد تاني، مش عايز حد تاني. وشخصيه بقى، لعيب شخصيه واحترام ولباقه وذوق. بغض النظر عن الوشم اللي هو عامله في ايده ده، انا ما بحبش الوشم يعني. بس هو عموما كشخصيه لا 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 لا، حاجه نظيفه. شخصيه نظيفه. تسلم فلسطين كلها يا اخي واللي منها. ومسجل مصري، يعني مسجلين لاعب مصري. فيعني حاجه كلها فوايد. هتعوضه ازاي؟ ما ينفعش يمشي ده. اخيرا، دول اللعيبه اللي انا كنت عايز اتكلم عنهم سواء سلبا او ايجابا. اللعيبه اللي انا متوسم فيهم خير. في لعيبه كتير في الاهلي ما جبت سيرتهم لانهم موجودين في التيم. لعيبه كويسه وفي لعيبه نص نص وفي لعيبة، بس هم لعيبه مهمه برضه في الاهلي لهم كل احترام. بس دي نجوم الفرقه، واللعيبه اللي كانوا نجوم الفرقه واللعيبه اللي مهزوزه، اللي احنا محتاجين لا اما نشجعهم ونحافظ عليهم، لا اما نشد ودنهم شويه نقول لهم يعني ركزوا معانا، لا اما كفايه. هي الكوره كده، مش تفضل في اعلى حاجه طول الوقت. الشطاره لما تيجي تنزل تلحق نفسك. ما انت خلاص ما عدتش قادر تروح تلعب في المستوى اللي تقدر تلعب فيه. الموسم انتهى، لعبنا كاس عالم، قدامنا شهرين. معانا فرقه جامده جدا. عندنا مشاكل في خط الدفاع، مشاكل فرديه ومشاكل جماعيه في منظومه الدفاع نفسها عايزه تتظبط. ان شاء الله المدير الفني ده، هو المدير الفني ما بانش منه اي حاجه غير ان هو بيلعب كره هجوميه، بيحب الكوره يعني. انما تقييم ولا بتاع ده هتقيمه حرام، لا سلبا ولا ايجابا.
فقدامه وقت، قدامه شهرين يستعد، وقدامه معسكر اعداد، وقدامه ممكن يجيب لعيبه في خط الدفاع يرمم خط الدفاع. استفاد وشاف مستوى لعيبته، واحنا كمان استفدنا واتفرجنا على شويه كوره نضاف، ولعبنا شويه كوره نضاف. فكل التوفيق السنه الجايه للاهلي، وليكوا زي الفل.